السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا رسالة إلى الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 وإلى جميع الفائزين والفائزات الذين يعنيهم الأمر والطارحون للتساؤل المهم عن المواعيد المتبقية، هل سوف يحصلوا عليها في الوقت والمدة المتبقية؟ وأكيد التساؤل هو مطروح من طرف فائزين وفائزات أرقامهم صدرت منذ مدة طويلة، أي منذ أشهر، ولا زالوا لم يتوصلوا برسالة الموعد. وكذلك هناك تساؤل مهم من طرف فائزين وفائزات لديهم التساؤل: لماذا لم نحصل على مواعيد للمقابلة؟ سأجيب على السؤالين بالواضح. بالنسبة للفائزين الذين أرقامهم صدرت منذ فترة طويلة، وكذلك الذين صدرت أرقامهم حديثا في الأشهر الأخيرة، وكذلك سوف نجيب على السؤال المهم المتعلق بالفائزين الذين أصلا لم تصدر أرقامهم في النشرة الشهرية وليس لديهم فكرة عن ماذا ما بعد الأرقام التي تصدر والمتعلقة بكل فائز وفائزة. ولديهم السؤال عن التوصل بالموعد بحكم الوقت المتبقي من إجراءات التوصل بالمواعيد لم يتبقى فيها إلا أشهر قليلة محسوبة، لأنه الأشهر التي مضت وتمت فيها إجراءات مواعيد والمقابلات مقارنة بالمتبقي من المدة المحسوبة والقليلة، أكيد لأنه انتهاء ديفي 25 هي على الأبواب، أي أن استقبال المواعيد والمقابلات ستنتهي في شهر 9 المقبل من سنة 2025. سنجيب على التساؤلات المهمة من طرفكم. بالنسبة للذين حددت مقابلتهم في الوقت المتبقي، هؤلاء أكيد أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية وقد حدد تاريخ موعدهم أي تاريخ المقابلة قبل التاريخ المحدد لنهاية إجراءات ديفي 25. نؤكد بأنهم سوف يتمموا إجراءات مقابلتهم بالسفارة الأمريكية عما قريب، لأن تاريخ الموعد هو محدد مبكر قبل نهاية ديفي 25، وهؤلاء سنجد بأنه لديهم إجراءات ما بعد الموعد، أي ما بعد التوصل برسالة الموعد وقبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. ونؤكد على الترجمة والفحص الطبي. فرص هؤلاء هي متضحة وسوف يحصلوا على المقابلة بالتاريخ المحدد لهم بدون تأخير، لأن تحديد الموعد بالوقت والساعة المحدد لا يمكن تأخيره من طرف السفارة الأمريكية. بالنسبة للذين أرقامهم صدرت في النشرات ولا زالوا لم يتوصلوا بالموعد، سواء الذين أرقامهم صدرت حديثا أو قبل أشهر، فهؤلاء يجب عليهم أن لا يفوتوا فرصة الحصول على رسالة الموعد، ويجب أن لا يؤخروا مسار التوصل بالموعد، لأنه أرقامهم صدرت في النشرة الشهرية، والذي يؤشر على الحصول على موعد المقابلة هي الأرقام الصادرة في النشرة الشهرية. إذن على هؤلاء المعنيين بالأمر، أي الصادرة أرقامهم في النشرة سواء حديثا أو قبل أشهر، يعني قبل مدة طويلة، فعليهم هنا نؤكد في حالة لم يتوصلوا بالموعد لازم عليهم مراسلة مركز كسسي على السريع وعلى الفور. وهذا الإجراء الاستباقي هو ضروري لمن يهمهم الأمر، لأن الوقت المتبقي لإجراءات المواعيد والمقابلات هو قليل، والمدة المتبقية لاستقبال المقابلات هي نؤكد عليها قليلة مقارنة بالإجراءات التي سبقت في الأشهر السابقة. وإذا ننصح كل من يعنيهم الأمر، لازم عليكم أن لا تنتظروا ولا تفوتوا الفرصة، لأنه ليس هذا في صالحكم، وعليكم مراسلة كسسي لكي تتحصلوا على رسالة الموعد مبكرا في أقرب وقت ممكن قبل نهاية إجراءات ديفي 25، لأنه عندما يتحصل الفائز على رسالة الموعد هناك إجراءات لازم على الفائزين والفائزات أن يأخذوها بعين الاعتبار، ومن ضمنها ترجمة وأخذ موعد مع الطبيب. إذن هذه الإجراءات تحسب على الفائز من بداية الحصول
على رسالة الموعد إلى أن نصل إلى المقابلة بالسفارة الأمريكية، وهذا يأخذ وقتا محسوبا. وكلما حصل الفائز على رسالة الموعد في وقت مبكر قبل نهاية إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025 فهذا لصالح الفائزين، وممكن تتاح لهم إتمام الإجراءات للحصول على المقابلة في الوقت المحدد لهم لإتمام الإجراءات والحصول على الفيزا قبل نهاية ديفي 25 بتاريخه. إذن شهر 9 المقبل سوف تنتهي فيه القرعة الأمريكية لسنة 2025. سوف يطرح التساؤل عن الاستفسار الذي ممكن أن يرسله الفائزين لأجل الحصول على رسالة الموعد والمقابلة. نؤكد على الذين أرقامهم صدرت في النشرات، هؤلاء هم المعنيين بإرسال هذا الاستفسار إلى كسيسي. ونؤكد مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر في النشرة الشهرية ولا زلنا لم نتحصل أو لم نتوصل برسالة الموعد. ونؤكد في هذه الحالة سوف يأخذ مركز كسيسي استفساركم بعين الاعتبار، وسوف تتوصلوا بالجواب على السريع. ممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل توصلكم برسالة الموعد في الموقع الذي وجدتم فيه نتائج الفوز السابق. سنجيب على سؤال مهم من طرف فائزين وفائزات بالديفي 25، ونؤكد على الذين يعنيهم الأمر الذين لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية، هل ممكن لنا الحصول على موعد للمقابلة؟ أؤكد كل من أرقامهم لم تصدر بعد فننصح في هذه الحالة إلى الانتظار، ليس هناك من حل. فأكيد فرصة الحصول على موعد للمقابلة هي منعدمة بحكم الوقت المتبقي هو قليل جدا، لا يخدم الذين لا زالت أرقام لم تصدر بعد في النشرات الشهرية، لأن الأرقام المتعلقة بالفائزين هي التي تبين وتؤشر على أنه ممكن أن يتوصلوا بالموعد سواء عن قرب أو عن بعد. أساسا أكيد الطارحين لأسئلتهم والذين أرقامهم لم تصدر بعد في النشرات يؤشر ويوضح بأنه الفائز بعيد عن التوصل برسالة الموعد، ولهذا يجب على كل من هم لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية بأنه اقتربنا من نقطة الفصل والحسم، أي نهاية إجراءات الديفي 25، وهذا متضح بأن المواعيد أصلا هي منعدمة للتوصل بها. لهذا عليكم أن تتقبلوا الأمر كيفما هو لكي لا تنصدموا بالواقع في حالة لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير، أي في حالة عدم التوصل برسالة الموعد فهذا أمر لا مفر منه في حالة عدم إتمام الإجراءات إلى الأخير، لأنه ليس كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية سيتوصل برسالة الموعد والمقابلة، بل فقط هناك عدد محدد من الفائزين ممكن أنهم يتمموا إجراءات الحصول على الفيزا، وأكيد يتمموا الإجراءات الأخيرة للتحصل على موعد للمقابلة. وقانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة الأمريكي أكيد له بداية لتاريخ محدد لاستقبال الموعد والمقابلات، وله نهاية لاستقبال الموعد والمقابلات بالسفارات الأمريكية. إذن الموعد والمقابلات المتبقية مرتبط مسارها بين الوقت المتبقي أي الأشهر المحسوبة القادمة القليلة من شهر 7 إلى شهر 9 المقبل من سنة 2025، والذي سوف تنتهي في إجراءات ديفي 25 مزامنة مع انتهاء السنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للموعد والمقابلات الأمل لا زال مسترسل ما بين الأسابيع المقبلة المتبقية، ونتمنى مسار موفق للفائزين المحددة مقابلتهم في الأشهر المقبلة، ونتمنى حظا أوفر للإخوة الذين هم ممكن أنهم لن يحالفهم الحظ مستقبلا في عدم إتمام إجراءات الديفي 25. وأكيد الأمل دائما يظل موجودا، والقرعة العشوائية الأمريكية تظل ضربة حظ دائما، نؤكد على هذا. وأكيد الحلقات التي أقوم
تقديمها لكم عبر القناة للتأكيد، وكذلك لأننا نتابع معكم ملفاتكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان، للتذكير وللتأكيد، لأن هناك إخوة لا زالوا لم يتوصلوا بالمواعيد رغم أن أرقامهم صدرت. إذا ننصح لكي ترسلوا استفسار إلى كسسي، لأنه اقتربنا من نقطة الفصل والحسم لنهاية إجراءات DV 25، وهذا أكيد عندما سوف ترسلوا الاستفسار هذا لصالحكم جميعا، متمنيا التوفيق لمن هم لديهم تساؤل عن مسار القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 على العموم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم.